من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم، وكان عندي واحد الالم ما نقولش لكم عليها في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض اللي غادي نقول لكم دابا، فما عليكم غير بهاد الوصفه، ديروها بعينكم مغمضين غادي تخلصوا نهائيا. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ارتفاع درجات الحرارة، الزكام، العطس، الحمى الشديدة، فهاد الوصفة هادي غادي تخلصكم من سعال الحاد، غادي تحيد لكم الضيق في التنفس، وكتدير حتى المناعة، يعني كتقوي لكم المناعة. فكيف ما قلت لكم غير جربوا هاد الوصفة، غادي تهناو وغادي تشكروني عليها. بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا لاكبر عدد ديال اللايكات باش يوصل لكثير كثير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولينا الاجر وليكم. والله شافي الجميع، بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. بسم الله على بركه الله. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي بطاطا تكون متوسطه، وبالنسبه لهاد الكميه اللي غادي ندير كتكفي شخصين فقط. وانتم الا كانوا الاشخاص بزاف اضاعفوا الكميه فقط. هنا كيف ما قلت لكم عندي بطاطا متوسطه في الحجم، غادي ناخذها على هذا الشكل ونحاول نقطعها. ما لاحظتوا معايا ديجا دايره الماء كيغلى ليا، غادي نوضع فيه هاد البطاطا. ندوز وغادي ناخذ نصف بصله تكون حمراء، من الاحسن تكون بصله حمراء. هنايا نصف بصله، كما قلت لكم الا كانت الكميه مضاعفه كديروا بصله كامله. غادي نوضعها حتى هي مع البطاطا ديالنا. غادي ناخذ الثوم، يكون هاد الثوم هذا الاحمر. فالثوم الاحمر كيف ما كنعرفوا انه رائع زوين بزاف ودواء ما نقولش لكم عليه. فهنا غادي ناخذ واحد 3 الفصيصات ديال الثوم. هانتوما كيف ما كتشوفوا، كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذها ونقطعها على هذا الشكل هذا. غادي نحتاجو ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. رأس ملعقة من الإبزار، رأس ملعقة من الإبزار. هنا عندي ملعقة صغيرة فغادي نحتاج رأس ملعقة كما كتلاحظوا. كمية من إكليل الجبل أولا الآزير، كمية من إكليل الجبل أولا الآزير. اللي متوفر عنده هاد اليابس يقدروا يديروا، اللي متوفر عنده هكا الآزير اللي طري يمكن له يديروا. كمية من الملح حسب الذوق. كركم مطحون او مدقوق على اليد. كمية من الزعتر، فالزعتر غني عن تعريف ونتيجته زوينه اللي غادي نحكو هكا بيدينا.
3 اوراق من ورقة الرند او لا اوراق سيدنا موسى. ودابا غادي نخليوه يطبخ لينا مزيان باش هاد المكونات يطلقوا لينا في هاد الحساء هذا. وفي نفس الوقت غادي نغطيو عليه، ضروري ما نغطيو على هاد الطنجره هادي. ما كتلاحظوا من بعد ما طفيت عليه غادي نحيدو هاد الاوراق ديال سيدنا موسى اولا ورق الرند، غادي نزولوهم. بهذا الشكل، وغادي نطحنوا الكل جيدا. هنايا من بعد ما طحنتها فانا كنخليها فوق النار تغلى ليا واحد شويه، حيت هاد الوصفه خاصها تشرب وهي سخونه ماشي بارده. كيف ما كتلاحظوا القوام ديالها فكيجي خاتر وزوين. ولما الا كنتو قويتوا الماء كتخليوها حتى تختار لكم، يعني حتى كتوكح واحد شويه باش كتحصلوا على هذا القوام هذا. كيف ما كتشوفوا صافي دابا من بعد ما غلات ليا غادي نعطيكم طريقه الاستعمال. كيف ما قلت لكم هاد الحساء كيكفي لشخصين فقط، هالكميه اللي بقات للشخص الثاني، وكميه الاخرى هي هذه. دابا غادي نزيدوا عليها واحد الكميه ديال الزنجبيل، ومن الاحسن يكون مدقوق على اليد باش هكا تهناو انه يكون طبيعي 100% وينجح معكم. كيف ما كنعرفوا ان الزنجبيل زوين بزاف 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 في هذه الفتره هذه ديال البرد، كيخرج لينا جميع البرد اللي كيكون في الجسم ديالنا. الا كان متوفر عندكم الزنجبيل الطري فيمكن لكم انكم ديروه، ولكن ديروا واحد الكميه قل من راس ملعقه باش هكا نتيجته زوينه وتقدروا ديروه في اول الوصفه يعني مع الوصفات. الا ما كانش متوفر عندكم غادي تخليوه حتى الاخير كيف ما درت انا، كنديروه هكا فوق الحساء. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنخلطوا مزيان هاد المكونات. هانتوما كيف ما كتلاحظوا، فما نقولش لكم بنين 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 هذا الحساء هذا بنين ونتيجته رائعه رائعه رائعه، وانا متاكده انه غادي يعجبكم. وفي نفس الوقت غادي تلقاو عليه واحد النتيجه خياليه، وغادي تهناو نهائيا من الكحه، من ضيق في التنفس، من اي حاجه اللي كتكون في هاد الوقيته هذه ومع هاد الامراض هادو. فالصراحه هاد الحساء هو اللي غادي ينفعكم، هو اللي غادي يهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو. الوصفه كما قلت لكم ولوليداتكم، وكتعطي حتى المناعه يعني كتقويها. وان شاء الله كنتمنى ان هاد الوصفه هذه تليق لكم. كيف ما قلت لكم يكون عندكم اي حاجه من هاد الاعراض هادو، سواء سعال، سواء ألم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، أو لا ألم في الرأس، الزكام، ألم في الحنجرة، العطس، الحمى الشديدة، فهاد المكونات اللي حضرت معكم فغادي تهناو نهائيا من هاد الأعراض هادو. وكيف ما قلت لكم حتى كيقوي الجهاز ديال المناعة ديالكم. وان شاء الله الوصفه تجربوها ودعيو معايا تخليوها لي في التعاليق. طريقه الاستعمال كيف ما لاحظتوا معايا انا عاودت هذا الحساء سخنته، يعني حتى كنطحنوه كنعاودوا نسخنوه مره اخرى. بالنسبه الى سخنتوه كديروا له داك الزنجبيل وكديوه المكان ديالكم فين غادي تنعسوا بطبيعه الحال، كتغطاو مزيان
كتشربوه عادي فحال اي حساء. يعني ملي تشربوه ما تنوضوش من البلاصه ديالكم وبقاو مغطيين مزيان، غادي تحسوا بواحد التعرق، فتما غادي تعرفوا ان الوصفه ناجحه وغادي تنجح معكم 100%. داك التعرق كيخرج لكم اي حاجه خايبه من الجسد ديالكم، وان شاء الله كيف ما قلت لكم هاد الوصفه غادي تنجح معكم. صافي كتغطاو جيدا حتى كتنعسوا وصافي، يعني ما كتنوضوش من بلاصتكم الا للضروره. وان شاء الله الله يشافي الجميع ويسهل على الجميع. والى عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيوه باش هكا كلشي يستافد وتعم الفائده. وبسلام عليكم، حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير.